حسنى. اهلا وسهلا. ازيك؟ الحمد لله. كيف حالك؟ كويسة؟ يسلمك. الحمد لله. كيف اولادك؟ نحمد الله. كويسين؟ كويسين الحمد لله. الولد الصغير بقى كيف، كويس؟ لا كويس الحمد لله. الله يخليك، يديك العافية. يا حسنى. اهلا وسهلا، مرحبا. عليك الله شاي سادة سكر تقيل. حاضر. سكر تقيل عسل بس. ما قلنا حاضر. عسل. الله يغير البني ادم ده، سبحان الله يعني. سكر تقيل عسل، 3 معالق سكر عسل بس. ما سمعنا يا ود الحلال. دقيقة دي يا حسنى، شنو يا اخينا؟ مالك شنو؟ شنو يا؟ شنو؟ ايه سكر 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 سكر، معناتها تديك خلاص، في شنو تاني؟ يعني ما انا اقول سكر يعني؟ لا كلامك ده شكله ما طبيعي يعني. لا انت ما يعني انا اطلب شاي؟ يا اخي ما في زول منعك تطلب شاي يا ابن العم، لكن الزوله دي قلت لك يا حاضر في داعي سكر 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 وبتاع، كلامك ده ما صح يا اخي. وانت داخلك شنو في المسألة يا اخينا؟ يا اخي كيف دخل شنو؟ هاي؟ دخل شنو كيف؟ دخلك شنو في المسألة؟ دي اخوتنا بتقعد هنا بتبيع الشاي، نحن نقعد كل يوم نشرب منها الشاي. انت جاي من وين هسه؟ وانت البودي جارد بتاعي انت؟ شنو؟ البودي جارد بتاعي يا البودي جارد بتاعك. تمنع اي زول داير يشتري شاي؟ تمنع. اسمع هنا، عايز تشرب شاي محترم اهلا وسهلا، بنشيلك في راسنا. عايز تلف الدور اتفضل امشي يلا. بنركز على السكر دي ليش؟ سكر سكر سكر. يا اخي اقول يا اخي. اتفضل. يا اخي اقول سكر، اقول عسل، اقول اي حاجة يا اخي. عسل؟ هاي؟ شنو العسل؟ عسل عسل وسكر، يعني مركز عليه ولا شنو؟ اركز عليهم يا اخي. شنو؟ اركز عليهم. والله يا اخي استغفر الله العظيم. ايش ده يا اخي والله يا اخي؟ يا زول احترم نفسك وقطن. يا اخي عليك الله انسانه يعني. قفل خشمك ده. يا جماعة خلاص استهدوا بالله عليكم والله. السلام عليكم يا اخواننا. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ الحمد لله ونعم الحال، اتفضل. ان شاء الله يكون عندك قهوة محترمه. قهوة مظبوط تعدل راسك. ايوه انا داير لي قهوة زي زيت الرجوع. ان شاء الله تلقى اي حاجة. قوية. سكر كيف؟ سكر بس كبي، بس كبي كبي. قبل السكر هاكل لي سيجارة دي. سيجارة؟ انا عمري ما مسكت سيجارة في يدي، كمان دايرني اشيل اولي عليك؟ لا يعني ما دايرين نولع سيجارة وبس. انت مصر على كده؟ دقيقة اصبر لي. الله، مرة تديني الجمرة بعيدة؟ مش خير من ما اشيل السيجارة بيدي؟ فوق فوق دخلتي فوق باب الرجالة، كفتيرتك وينها؟ يا جميل عايز تعمل شنو؟ اها انت اديتيني الجمرة بايدك، لكن انا بوريك الرجالة. عايز تعمل شنو يعني؟ عايز اقعد لك في منقدك ده مولع نار. اها انت من نسوان وين في الاهل؟ من السودان، سودانية 100%. وانا اجنبي؟ انا لا اجنبي. حسنى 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 جيب الجمرة جيب الجمرة جيب الجمرة جيب الجمرة جيب الجمرة. كبة. انا قاعد لك في المنقد ده للصباح.